اجي علاش الطياير ما كيطيروش من فوق الكعبة؟ يستحيل انك تلقى شي نهار شي طائره ديال المسافرين غادا طيران فوق الكعبة منزهه مع راسها. كاينه واحد المعلومة اللي منتشرة عند بزاف ديال الناس واللي كتقول لك على ان الكعبة هي المركز ديال الكره الارضية، وباللي تما كاينه واحد الجاذبية قوية، وبالتالي الا مشات حتى دازت شي طائره ولا شي طائر ولا شي كائن حي كيف ما كان من فوق الكعبة كيطيح. ولكن هذه المعلومة خاطئه وما عندها حتى شي اساس علمي. هي راه فعلا الطائرات ما كيطيروش من فوق الكعبة، وممكن على ان الطائرات يطيرون فوق الكعبة بشكل عادي جدا، ولكن السعودية منعت على الطيار انهم يدوزون فوق الكعبة لسبب واحد، والسبب هو باش ما يبرزطوش الناس اللي كيكونوا في مكة. مكة واحد المكان اللي مخصص للصلاة والعبادة والتقرب من الله عز وجل، والطائرات كيديروا واحد الصداع اللي كبير بزاف. فالسواعده منعوا على الطائرات انهم يطيرون فوق الكعبة غير باش ما يبرزطوش الحجاج والمعتمرين اللي كيجيو للكعبة.